أهلا وسهلا. جبت لكم اليوم أكلة جديدة اسمها التتر برك، بنت عم الششبرك، كتير طيبة وسهلة وسريعة ولذيذة وبتنفع على سفرة العشاء البارد. فرحوني بالاشتراك بقناتي وتفعيل جرس التنبيه. يلا نبدأ مع بعض. بمقلاة واسعة على النار بنحط معلقة سمنة كبيرة أو زيت، بنضيف بصلة كبيرة مفرومة، بنشوحها لتدبل. عنا نص كيلو لحمة مفرومة، عجل أو غنم ما بتفرق، مثل ما بتحبوا. نقلبها مع بعض، نقليها، بنضيف لها الملح والفلفل، بابريكا وشطة، طبعا شطة حسب الرغبة بس إضافة كتير طيبة. نقلبها مزبوط مع بعض، نرفعها على الغاز لتبرد. بنجهز العجينة: كاستين طحين، معلقة صغيرة ملح، معلقتين كبار زيت زيتون، نعجنهن بشوية مي دافية. ممكن استبدال المي بالحليب لو حبيتوا. بنعجنها بشكل جيد على سطح مستوي. بعد ما بنعجنها بنتركها ترتاح شي 10 دقايق، بعدين بنرقها بالشوبك بهالشكل هاد، بنقطعها بهالحجم أو أصغر إذا حبيتي. العجين الزايد بنرفعه، ما بنعجنه، بنجمعه جمع مع بعض وبنرجع بنرقه مرة تانية وبنشكله. هلأ لنحضر حبات البرك، نحشيهن باللحمة المفرومة. ممكن إضافة مكسرات فوق اللحمة المفرومة حسب الرغبة، جوز، لوز، صنوبر، ممكن. بنسكرهم بهالشكل هاد، بنسكرهم مزبوط. وبعدين بنحاول إن نجدل الأطراف بهالشكل هاد. لننتهي من كل الكمية. عندنا هون 2 لتر مي تقريبا، نحطهم بطنجرة واسعة، بنضيف لهم معلقة ملح وبنسلق حبات البرك. وأول ما تطفو حبات البرك على سطح المي نعرف إنه حبات البرك استوت. بنرفعها من المي وبنحطها بجاط التقديم. أنا هون عندي جاط بايركس، وهي الكمية الثانية. هون عنا كيلو لبن زبادي، نضيف له نصف كوب طحينة، وهذا اختياري، إذا ما حبيتي لا تحطي. معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة فلفل أسود، عصرة ليمونة أو ليمونتين، كمان الملح والحمض اختياري قد ما بتحبي، أنا بفضل مو أكتر من ليمونة. نهرس لها سنين توم كبار أو 3 وسط، خلي توم يعني كميته منيحة بتظهر طعمته أطيب. وبنكسر الصوص بكوب من الماء البارد. نيجي هلأ للتطبيق. بنضيف الصوص اللي جهزناه فوق حبات البرك، تقريبا ناخد كل الكمية. بنزينها حسب رغبتنا بالبابريكا والبقدونس والصنوبر أو اللوز. ممكن تقدحي سمنة وتطشيلها على وشها، سمنة حامية أو شوي من زيت الزيتون حسب رغبتكم. أصلها بالسمنة. ممكن تقدحي السمنة على النار لتحمى وتطشيها على وجه البرك. سهلة سريعة لذيذة، بتبيض الوش قدام الضيوف. ممكن تعمليها على العشاء البارد أو عصرونية لو اجوا لعندك رفقاتك. جربوها وقولوا لي رأيكم بالتعليقات، وميت صحة وهنا.